اللي في وجهي يا سيدي. رضوان كش ملقاه رضوان. هاو في جالي منيه، راح جا من la gauche، ضرب الكلب منيه، عاد يدور. هاو كرة هاو. وين رضوان؟ رضوان. كش ما كاين كلب، قل له طلعوا منا. سيرين، سيرين يا بلادي، recherche منا كمان. كان شاسي. هاي رضوان خرج منه. يا ربي يا ربي والله. كن معانا يا ربي. هم جماعة طالعين ال bloc. ايه يا جماعة في ال bloc منا. هاي يا جماعة في ال bloc منا. السيرين، السيرين. عندكم الحديد اخوتي تولوا. لا جديد يذكر لحد الان اخوتي، ادعوا لكم دعواتكم برك القهوة الطفيلة هذه. سيرين. كان وانا وسط الديار انا فيريفيناها هذه لازم. انا مش معها مش مع كلبه. واو. رضوان من هي شوفها. ربي يوفقنا ان شاء الله، ربي يطمن والديها برك. رضوان. السيرين. كيف الصوت ما كانش يا سيدي. السيرين. الصوت ما كانش. قال لك الصوت ما كانش. منين problème صوت؟ هم يخدموا من هي. جاو جدرمية لعبوا. وينهم؟ هاو تفضل. دخلوا منه. ومنا رضوان منا الكلاب. راه. ها جدرمية. والله غلطان. رضوان صالح. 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 راح راح. عبس، شوف عبس ترى وين راهو الكلب هذا؟ خل يا وشم هذه هو وشم هو شم. مش مداير. طيب ما بس انا نشوف. كمال شو اخويا لاباس؟ تفضل ربي يحفظك. اوكي جيبها دير له في ال chest. مش يتعب ماهوش على هز. عزيز. عزيز هذه هي. يعني حنحطها ليه؟ وحدها ليه ها جبدها. طيب يعطيك الصحة، يعطيك الصحة. تعب تعب. حطيتها مش قلبه كل شرشة والله غير شرشة. طبلة في الاخرين نخدموا ثاني كي شغل كي قلنا هنايا قلت خلاص. لا لا ها جبدها هذه ما فيهاش. ها جبدها هذه. لك تعب. جبدها، خليه يروح يربوزي، خليه يروح يربوزي. نعطيله الماء. اي كاينه glacière من هيك. كما يروح جهة من هيك كاين كلاب تاع جدرمية من هناك. مازال اخويا هضر معاه. مازال اخويا العملية متواصلة لحد الان. ساعة صالحة لفقدان الطفيلة هذه. قال دركا قداه تعد 8 سوايع هكاك من فقدان. 12 ساعة. 12 ساعة. من 3 تقريبا. من 3 هي من 3 ل 4 13 ساعة خلاص. 13 ساعة المفقودة. ايه 4:15. دعواتكم لها برك ان شاء الله نلقاوها. ربي يرجعها لوالديها سالمة غانمة يا رب. اي واحد شافها، اي واحد دار كيما نقولوا يدلنا بحاجة هكا حتى راهي في الشك، معليش نقدروا نتعاونوا فيها، نقدروا 12 ساعة. ايه حتى والله غير تعبوا الكلاب. عارف الصوت ويمشي صالح ولا لا؟ والله ماني عارف الصوت ويمشي. اللي يقول لهم اللي راهو الصوت صوت. وين؟ هاني هنا، هاني هنا. ايه دوك نهزوها. عندك مفتاح نصك. اخويا واش قال لك؟ قال لكم كاين الصواره وكاين مساكنين هنا. يروحوا لهم خشوا لهم. هو بعد هو افضل. عيط جدرمية، عيط جدرمية، وعيط جدرمية، عيط لهم. اخويا عيط لهم الناس قال ارواحوا اخويا. السلام عليكم خاوتي. استنى شوفونا الصوت بركة ويمشي ولا لا برك. رسالة للبساكرة خاوتي، ارواحوا صوت صوت صوت. جعلوها باللي الملايكة هذو، الملايكة هذه راهي بنتكم برك. استنى شوفوا الصوت برك، ادخل لي ال page شوف الصوت. ارواحوا خاوتي، دوكا رانا في الليل وعملية تمشيط في الليل، راكم تعرفوا سما الواحد. ادخل شوف لي الصوت برك. شوف تراسو مليح ولا لا؟ والله ما نعرف. هاي جماعة في باطيمات، جماعة في ال chantier، جماعة مليح مليح. ايوه راه. صالح كمل. السلام عليكم. رسالة للبساكرة، أي واحد يقدر أخاوتي يجي، راكم قاعدين أرواحوا يا أخي، غدوة جمعة راهي week-end، ما كان حتى حاجة. ما تخدموا والو يا. أني جاي، أني جاي. صالح 5 نبداو عملية بحث. خاوتي أرواحوا، أنا في وش اسمه فاطمة شناوة، أرواحوا نقعدوا للصباح أخويا. حاجة راهم والديها راهم في حالها، راهم بارك الله فيكم خاوتي. رانا رايحة تموت أمها، امها راح تموت، ابويا عاد يموت، من جهة ربي العالمين جيبوا لنا الملايكه برك على وجه رب العالمين. خيره بنتي وبلا روحك يا راي بنتك ولا ولد. وهذه خوتي، وهذه خوتي وهذه راي بنتنا وراي وهذه خوتي القضية مش عائلة الوافي، عائلة البسكريه كلها. رانا كل صوا، رانا بكل بطاعة رب العالمين. قال لك سويره من هي، عيط لهم جدرميه اخويا، عيط لهم جدرميه، هضر معاهم اخويا. رب العالمين جدرميه اخويا، رانا من 3 وحنا نجرو نحوسوا عليها. جماعة سويره، السويره اخويا. بدي اضرب الضوء عندهم صاحبي انا. اهلا هشام، واش اخويا ça va؟ اخويا ديروا لنا الضوء. ما يا خويا طفيله برك، عندنا طفيله ما لقيناهاش اخويا، عندنا طفيله ما لقيناهاش. سوري خويا هشام. شي. صغيرة نحوسوا عليها. ولاد عمين. شتوش. يجوا كل واحد يجي يحل الباب. ولاد عامين. ولا يزيد حتى يعاون يا ودي الناس. صورة صورة سكنة ولا. حبيب هذا باش يتخباو الفوق يتخباو ان شاء الله. خافوا هما sans-papiers. بالسلامة في ال bloc ال infirmier هذاك. يروحوا كشفوا ربه. لا لا بقى bloc عمار تظهر. عمار داروا فيك. الكلب طلع الكلب تاع جدرميه. الكلب تاع جدرميه وعنده ساعة. برك سما الله. لقينا واحد ساكن هنا. عنتر السلام عليكم، ايش رايك صفاء؟ هذه ألف جرارة كان تجيب له moto هذاك اللي لا تاعنا راه جيب له moto وراه يا هو اقبل هو داخل وخلى moto هذيك فما جيبها برك، جيبها برك. وشي الجدرمية خليتهم ليه رضوان؟ هنا كانوا هنا. التليفون كاش ما كاين حاجة. ايوا انا قلت لك انا في ال bloc الوسطاني هذاك. قال له دير لي piquet قال له. يعني نهضر معاك. ال bloc infirmier هذاك هو اللي حبس فيه الكلب قعد الفم. كاينه حاجة. يعني قلت لك قبيلة كاينه حاجة صالح. ان شاء الله خير برك، ان شاء الله تعود حاجة تاع خير. وهبط كنت قاعد باش ما لقاهاش. والله يا الله صعيبة صعيبة. العلم لله. اسئلة واعرة ياسر. خرجونا قال له اللي يدخل ويخرج برجله. خويا ممكن كاينه حاجة جديدة باذن الله، ان شاء الله تعود حاجة تاع خير. الصوت ما كانش هذيك الفوق قبيلة صح. واش شريف؟ شريف واش؟ ça va شريف جبالي اخويا. ايه والله لاباس. انت ça va؟ ان شاء الله شي صحة. يا ولدي جيبها ال moto وسيف، انا قلت لك جيبها. ربي يهنيك. سلام شريف، شو اخويا؟ ça va لاباس؟ مريقل هذولا جيبها اللي يدونا moto تاع الناس بك خلاها لنا اخويا. ها؟ لازم نشوفوا نروحوا. اشرفوا. طمنونا بك ما كاين حاجة جديدة اخوتي. ربيها بعد. هشام واش بابا؟ واش شريف؟ شريف والله لاباس. حاجة ربي هذه، ربي ان شاء الله يجيب له مصيبة، ان شاء الله يجيب يدينا. امين امين امين. خويا بنتك هي بنتنا مخرجنا شي هذا اقسم بالله. انا بيتين برا على جالك. خويا انا هذا وين سمعت، هذا وين سمعت، كنت في سنتي كنت مسافر، هذا وين سمعت جيت. ما عندنا حتى لا شوف صالح صالح صالح. صالح قول له وراهم السوار منه. هضروا معاهم السوار. انا اعرف قال لك ما على باليش بلي داوها الطفلة. اجبدوا اهدر معاه، اجبد شوف واحد يفهم منه فرنسي. يهضر معاه. يا جدرميه بعد يهضروا. صوروش اخوتي، علاه صوروا. لا لا هاتوا منا. اجبدوا.